فيليب بقول لك ايه، عايزاك تيجي معايا، عايزه اروح ارجع الفستان ده. بس تعمل ايه؟ عايزه اروح ارجع الفستان ده، خلاص مش عايزه البسه. ازاي؟ عايزه ارجعه، مش عايزه البسه خلاص. شرو انت ده مش فستان الجديد، انت لبسته كام 10 مرات؟ لبسته 10 مرات لكن معايا الفاتوره ومش عايزه وانا ألبسه. عندي فاتوره من ربيع برضه من 10 سنين. طب اعمل ايه؟ روح في صالون تاني وقول له اتفضل يا ربيع انا عايز فلوسي. لا، ما انا مش هاخد الفلوس، بص هبدلها. ماشي، فستان اتفضل يا ربيع اتفضل الفاتوره انا عايز ربيع تاني. ممكن، حلوه. حلو، فكره حلوه جدا. الفستان غير يا فيليب، بعدين انا غسلته، بص ريحته تحفه، بص. انت غسلته كده تمام. ايوه خلاص ناخد فستان تاني. حرام يا شرو، مش هقدر اعمله كده يعني هو ده. هو ايه اللي حرام يا فيليب؟ احنا ازاي يعني هروح في ماركت واقول اتفضل انا هروح في فرحه بس مش مشكله انا اغسله انا عايز واحد تاني. رحت حرام عليكي شو، انا هجيب لك فلوس تشتري واحده تاني، مش عايزه دي سيبو. انت خلاص، انا عايزه بدله 10000 دولار. اشتريته. اشتري ايه؟ كله صالون؟ انا اشتريته ب 10000، هتيجي معايا ارجعه ولا تديني فلوسه؟ خمسة. ممكن نرجعه. ممكن هتيجي معايا. فكره حلوه جدا بصراحه يعني، انت ذكيه يعني.